الفرائس تعاني يوميا من هجمات الحيوانات المفترسة عليها، لكن بكل الأحوال تموت الفريسة في ثوان معدودة عندما يتم الإمساك بها. لكن المفترسين في بعض الأحيان يحاولون أكل الفريسة وهي على قيد الحياة، وهو أسوأ ما قد يحصل للفريسة على الإطلاق. في هذا الفيديو سنشاهد العديد من الهجمات المرعبة على الفرائس. لن نرى الكلاب البرية والضباع فقط، بل سنرى الأسود أيضا وهي تأكل فريستها حية. لنبدأ مع الأسود الجائعة التي تم تصويرها لأول مرة، وهي تأكل خنزيرا بريا وهو على قيد الحياة. في العادة تقتل الأسود فريستها أولا ثم تأكلها بعد ذلك، لكن هذه المرة جوعها الشديد دفعها لأن تأكل فريستها وهي على قيد الحياة. هذا الخنزير المسكين عانى كثيرا والأسود تأكله قبل قتله. هنا نرى الحمار الوحشي المسكين وهو الفريسة يظهر أثناء التهام الأسود له، فالأسود تأكل الحمار الوحشي قبل قتله. لقد بدأت اللبوة بالهجوم ولكنها لم تتمكن من قتله، لهذا قامت الأسود الأخرى بالهجوم عليه بسرعة وقاموا بالبدء بأكله. لقد بدأ الأسد الذكر هو بالأكل، ففي حياة الأسود تقوم اللبوة بالاصطياد ويبدأ الذكر بالأكل أولا. هنا مقطع غريب تم تصويره للبوة وهي تأكل الجاموس لوحده وهو على قيد الحياة. يبدو أن اللبوة لم تتمكن من قتل الجاموس، لكنها سببت له العديد من الأضرار التي جعلت نجاته مستحيلة.